شلونك معلم؟ تمام. الله يحفظك ان شاء الله. يابا، زين، شوف شلون شكل المطعم من داخل، كبير، ما تقدرون تاكلون الشباب. يعني بصراحة روعة، أنا أول مرة آكل يمهم بس سمعت عنهم أشياء حلوة والله. شلونك معلم؟ تمام. الله يحفظك إن شاء الله. شوفوا، يعني كأنكم قاعدين بسوريا يعني. زين، واكو عندهم هم طابق ثاني كلش مناسب للعوائل. زين، بس اليوم لان الجو حلو لازم اروح اقعد على البحر. خالصين، وهاي همات حلو، هاي حاط لكم هنا المعلومات كلها، ودخلوا همات على الانترنت وشيكوا المحل مالتهم Hungry Birds، وعندهم فرع ثاني ان شاء الله. حبيبي، تسلم ايديك غالي، تسلم على قلبك. خلينا نروح البسكوت. ماشي حبيبي ابو هاني، تسلم. راح تروح على اليوتيوب ان شاء الله. عيوني، تسلموا. صورت المحل ان شاء الله. حبيبي، لو ما كان الجو حلو كان قعدت اكلت هنا، والله المحل يخبل. تسلم ايديك حبيبي، شرفنا فيكم، يلا مع السلامه. ناس مرتبين طيبين. زين، بسم الله الرحمن الرحيم. اول مرة اجرب هذا المطعم مالتهم ترى. خلينا نخليها بالتشيز. ايوه، شوف، ايوه. صراحة الخبز مالتهم خبز صاج، زين، خبز الصاج. شوف شوف وين، ايوه، شلون شاورما. بسم الله الرحمن الرحيم.